بأنفت وجرات الزغنيو نابي كوابتات رايا چرچر كم صفحة تفليت الله أمريكا بزعبا إرتراني جيبان زملكت ميستر زرقي حلام أبي قزيو كينا تقراي مس شعبيا كنواقا إلنا نيرنا كبل قدماي منيسر أبي أحمد تزاري بالله سلامة عنها بالنا بيتسب كل ميديا نساعات زحزنا محبريتاتات بغند نتبتات فلمنا نسنا مكتالكم بخبر بمعدام نابي زرزر مبينام بأنفت وجرات الزغنيو نابي كوابتات رايا چرچر كم صفحة تفليتم اتنسو من زاكل الزلقو كوجرات حليف نابي چرچر قصوون يغطل كم زلو زحبر زلو خينو وجرات تفناقيلو الله كبيد برتا بلعال هزبين كي ترفايو ززن بكانديو مناسي دما بقدتو ناتبع الحزوون يرقفلو زبل مرارت يوطلام حلافي بيرو قداي مناسي تقراي اي تحيش سبا قادس ابو منغو تقارز قبر زلو زحزن دما وكينات دو كبل تمحاتين الله نربحا بيهر حبراو مسوات زخفولو مناسي ننو علم كتاخوس مراي تنك سلام كاب مخان حليف تسلم تاريخ تقرايلو حلافي بيرو قداي مناسي تقراي اي تحيش سبا قادس اي تحيش نزبل بمتحبار امباسي كنادان كنت بباوي محبر جرا باوغيدان كفالات محبر سباب قداسنة هنصت سلام ملكيتاب كتما مغلاب استغايد مدرخيم نت مدرخ زخفتا كايد سراح كنت بباو محبر جرا باوغيدا اي تبينيا منادو محبر سباو كبرتات معقاب غونصات بساينساو قباب مئلا قداس زعبايلم محبراب مكلخال تنك سلام زخون زعبات تاتن هنصت سلامن مس امباسي كنادان بيرو قداي مناسي تقراين بحبر كم سرح ونقليطلام مناسي تقراي اب عدم سريحهم كينبرو تنك سلام زخونت تاون بوليتيكاون قدايات كاب عدم كوتوت دفاعات مخناتات مخانم زقلص ادمام حلافي بيرو قداي مناسي تقراي تحيش سبا قادسيم مرحنا تقراي مناسي ناب كنات زي كونس ناب لمعاتو قطباون محبراون نتفتات كساتفو قبوم كواتش قبا كبلون وغيسولام ابز حزوان نربح بيهر حبراو قالس زكايد مناسي تقراي ننوعلم كتاخوس مراي تسلم تاريخيو زبلت حلافي زي قبو تكبار باقا كرمن زلاق سلام تقراي كرقاقتم كل وغن كسرحلو تلابي اللام سلام كابي سدرابي تبقيسو كبابن هاقرن دربحي زبلت حلافي محبر جراب باقويدان هنصت سلام زكايد وزلو سرحتن يدلام قد مراسين هنصت سلام عزوزي زبلاي تحيش سباقادس جراب باقويدان كالوتاب هنصت سن البنا مراسي زنوت فزي منكساو تكالاتن كبراتا تعي قبايلم بحلاو ميلاتا تتالاليا قوانتي مسيب معبول سانساو سنة حسابات بمقوداد زلق سلام محبر سب من رقاقات كنت كاملو كام زقبا ابت مدرخ تقليتشم تساتفتا بزهب وحساب رما نجبت تقبارا وندت زوهاب سلطناتا تاب بايتا كرايو حاتيتو معلوم أمريكا بزعبا إرتراني جيبان زملكت ميستر زرقيحام اتوم بفايلات إبستين زفلوت بزح ميسترات زحاز مخانم زمنالهم سندات زحلف عربي بتزاز بيت فرد أمريكا قلق فالم دحر مدرقو حمدارقا بمال علم رسون كتعاد فتيرم علم اتوم حدش تستزرقو حمزاقبتا بمحبرا مرخبتا تاب مونغ إرترايانن إيجيبيانن ونسفح زيتب بمفتار اتوم فايلات بجبوت انتاي كمزوك على حطوتات آلي علم يركبهم اتموداتو بتساتاو قبنات مسققار تحت عد موالد نتساتاو سرحات بزبل الجبنات تخصيصهم بشدش حملة كلتجن عصر شعاتنا بنيويورك تأثيرو دحر ورحد ما بعصرتنا حسب محنقتي نفس قتيل تبعي لمويتو استنقر جيفري إبستين أب الرئيسي أب بزوح كالوت قديات سليا مسققار جنزب استفلالي وديتاو كلس حساباتن استفلالي جبناتن سمو سلزل على فايلات وفوليا قداسنت زلوم تهاوستي كونا معلوم زون فايلات بتغلال لعلى شدش مليون قطعة زحاز خوينم زاقيد بتزاز بيت فردي لعلى 3.5 مليون قطعة تابرسيو لعلى كل التشح فيديوهات لعلي 180 شح أسال تزرق حلام أبتي فايلات استفلالي مرحة عقرات فلوت حسابات بوليتيكنياتات هابتامات نقصوان سدرابيتات وزيته باستفلالي مهناتات تتغيشهم سلزلو نتعاود كت عمر غير والله أبز فايلات مرحة إيرتران إثيوبيان بريزيدنت أمريكا ترامب هافتام عالمنا إيلون ماسك بيل غيتس أبالات نقصو سدرابيت بريطانيا بليونيرات هبوبات سبات منيستر تمرتي إثيوبيا دكتور برهان نقا باستفلالي مهناتات هابت فايل تتغيشهم علوم زوم فايلات كاب زخونه مس إبستين استاساسر سندات إيميلات قال مسكرنت قدات كسستي صبصابات بيت فردي مزغب براتات طبقو دبدابتات وزت سلازخونو كلهم توم ابز فايل تتقصو سبات كلهم مستنسو زخصصلو جبنات قدن متسار زلوم كم زي كونو ايكات انت باهل الله ازنا خونا غنا بمحبرا مرخبتات تنتانتاتن قمتاتن قلع كوين الله ابز فايلات تتقصو غدا إرتران إثيوبيان ون حد كاب تسفح تنتان زوهبلو زلو خوينو اتي ب 27
18 حمله 2018 استتصحف مخانو زر ايميل سدادي بعل خوينو نامن كم استلاخ وي ابتي ايميل استتحازو سبات ايران مزخاخر وي نو تيلو ابزس فورو تحستو دمام ني بريزيدنت نايجيريان ايرتران ازراري ويمي مس تشاينا زخونه يكون كاليتو سخسرحات كم زي قبر تسمع معملو حزي اتشيطاراتات سلستردوم قدا حقي كلتين هاجرات حدنا مخان تغلون على زبل تحستو زلو كينين باب منقسات ايرتران ايجيبيان بزعباز زهبو ريتو ونيلن كما زفلت قدما منيسر ايجيبيا ابي احمد ابي 2018 ناب سلطان دحر ممچو كلتين هاجرات نتين 20 عامتات تبتخوز نبر زمدنا ناب نبر بمملاس تفلالي سممعات كجبرا جميرن منبارنا يرسعن ماليشنا منيسر تمرتي ايجيبيا دكتور برهان نغا مس إبستين زنبر ركبات زملكتي ميلات تقيسو ابي محبره مرخبتات يزاورلهم اتي ميل برهان نغا مراحي نايتي ابي ايرترا عسكرو زنقسق زنبر غومبت شوعته تبايل زفلت تقام ود بإيجيبيا اب زنبر لوان اب 2009 نبيل استتصحفوا مخانو ونيرام مزفايلات تتحيزو اب زفايلات متقاس مالت غبننينت كم زي ملكت كيلاتات حقي يገልጸሎም اب غزو كنا تግራይ مس شعبيا كنواغا إلنا نيرنا كبل قدما منيستر ابي احمد تزاريبوم ابي احمد مس منغس ايرترا زلو قرحنتا بوان كنا تግራይ جمير كبل غليص زلام كاب قرب اوانات بوليتيكاو زمدنن حرفي فصن حغرابتي إثيوبيان ايرتران اتقرحنتا بوان كنا تግራይ جمر مخانو قدما منيستر ابي احمد تزاريبولام نسو ابتن عبالات بايتو زهبو مبري وتد كلتين هاجرات نتي إثيوبيا بزوري افدغ بحري توري زلات طمح صعيبو زمص خم زيكونه ገሊጭም ገለሰባት አብ መንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ዘሎ ጸገም መንግስት ኢትዮጵያ ጉዳይ ቀይ ባህር ስለ ዘልዓለ ዝመጽይ ዝመስሎም እዝግን ጌጋ ኢሎም ወስቆ ኤርትራ ካብ ተፈጠረት ሒዙ አብ መንጎ መንግስታት ኤርትራን ኢትዮጵያን ጸገም ለሪው ንሕና ናብ ስልጣን ምስ መጻናገን አየድሌና ይትረፈና ኢልና ለሚናይና ክብል ተዛሪቦም ተሐዝረ ዘሎ ዝካረር ቅራሕንት ድማ ከምቲ ብዙሓት ሰባት ዝሓስብዎ ብጉዳይ ቀይ ባህር ዝጀመረ ይኮነን ብምባል ኩናት ትግራይ ምስ ተጀመረ ኣብ ቀዳማይ ዝሮግ ንሽራ ሓራም ሰውጻና ሰራዊት ኤርትራ ብድሕሪ ተኸትሉ ኣትዩ ገዛውትን دربنا قالوا الكسبات كفرس جميرو شعو قرحنتي تجمير جن اي تزاربنا لنيلم باخصوم كان حلف كلنا اخصوم ماتيوم نتمنسي بجاملا قتلم كلو قرحنت تلعيلو نعدوا حزنا حلفنا بعدوا فابريكاتات كزوم كلو قرحنتي تلعيلم ابعد قرات مسبت حنا فابريكا مدحنت كعنين كلو تقرحنتي اب صاف بصحو اب توانتي منغسي ኢትዮጵያ በዝንበትና ይሞጋ አቅሚ አይነበረኒልም ዘቀዳማይ ሚኒስተር አብዝ ጉዳይ ሚኒስተር ጉዳያት ወጻይ ነበር ገዶ እንዳርጋቸው ምስል አሎት ስልጣን ኤርትራ ከዘራረብ ከምዝላኸውን ገልጭም በተወሳኸ ተቀዳማይ ሚኒስተር ንባይቶ ወከልቲ ህዝቢ ኣብ ዝሃቦ መብሪ ኢትዮጵያ ብዋን ህንፀት ዓብይ ግድብ ህዳሴ ካብ ዝኾነ ወገን ልቃሕ ይኹን ሓገዝ ከም ዘይረኸበ ተረጋጊጹም ንሱ ብቆራጽነት ተባዓት ኢትዮጵያን ኣብ ውሽጥን ወጻን ዘሎ ኢትዮጵያን ብሓባር ስለ ዝሰርሑ ዝተወገነ ፕሮጀክት ብምባል ኢትዮጵያን ህንፀት ትግድብ ዝኾነ ይኹን ልቃሕ ወይ ሓገዝ ከም ዘይረኸበ ኣስሚርሎም ፕሬዚዳንት አሜሪካ ትራምፕ ኣብ ቀረባን ተረጋጋሚ ሃገሩን ህንፀት ዓብይ ግድብ ህዳሴ ኢትዮጵያ በገንዘብ ከም ዝሓገዘ ተዛሪብዮም ነስዒብ ድማ እዚ ካብ ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ استوهاب ملسي بالعلاي بعل سلطان بيلو استوهابو قاعو ملاش كوينلا አብይን አባላት ባይቶ ወከልቲ ህዝቢ ኣብ ዝሃቦ መብርሂ ኢትዮጵያ ህንፀትቲ ኣብ አፍሪካ ፈላማይ ዝኾነ ግድብ ህዳሴ ምዝዛማ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ አፍሪካ ሳልሳይ ዝኾነ ኮይሻ ተሃንጸላ ክብል ተዛሪቦም ኣብ ኢትዮጵያ ዝካየዱ ህንፀት ዓበይቲ ፕሮጀክታት ደው ከም ዘይበሉን ህንፀት ኣብ አፍሪካ ፈላማይ ዝዓበየ ማዕርፎ ነፈርቲ እውን ከም ዝተጀመረ ገሊጾም ብኻልእ ሓበሬታ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ኢትዮጵያ ብንግስትነት ስዑድ ዓረብ ምብጻሕ ይካይደሎም ትማልን ኣብ ሪያድ ዛቶ ጊደን ጢማቴዎስ ምስ ስዑዳው መዘኑ ልዑል ፈይሰል ቢን ፈርሓን ብምርኻብ ብዛዕባ ዘባውን ክልታውን ጉዳያት ከም ዝተዘራረበ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ስዑድ ሓቢሮም አዲስ አበባ ምስ ሕብራት ኢሚራት ዓረብ ዘለዋ ዝምድና ኣብ ተሐይሎል ዘለዋን እዩ እቲ ላዕለዋይ ኢትዮጵያ በዓል ስልጣን ናብ ስዑድ ኣትዩ ዘሎ ሪያድን አቡዳብን ብሰንኪ ፀጥታዊ ኩነታት ደቡብ የመን ካልእ ዲፕሎማስያዊ ፍልልያትን ዝምድናታትን ሓርፊፎም ምህላው ይግለጽ ምስ ኢትዮጵያ ናብ ወጥራት እያ ዘላ ኤርትራ ብወገና ምስ ንግስነት ስዑድ ዓረብ ጥቡቕ ዝምድና ከም ዘለዋ ይንገር እዩ አሜሪካ ህንድን ንግዳው ስምምዕ አካይደን ኣለዋ አሜሪካ ብልዕሊ ህንድን ቢራቶ ዝነበረት 25 ሚታው ቀረጽ ናብ 18 ክትቕንሶ በአንጻር ህንድ ዕድጊት ነዳዲ ሩስያ ክትቋርጽ ከም ዝተስማዕምዓት ሮይተርስ ዝዘርጎ ሓበሬታ ኣመላኺቶላ ፕሬዚዳንት አሜሪካ ትራምፕ ክልተ ለካቲት 2026 ምስ ህንዲ ንግዳው ስምምዕ ከም ዝገበሩ ዝገለጸ ኮይኑ እዚ ንግዳው ስምምዕ አሜሪካ ብልዕሊ ቁሑት ህንዲ ካብ 50 ናብ 18 ሚታው ከም ዝቕንሶን ብወገን ህንዲ ዕድጊት ነዳዲ ሩስያ ደው ብምባልን
ንግዳዊ ዕንቅፋታትን ንምንካይ ዝዓለመ ምዃኑ ተገሊጹ ትራምፕ ነዚ ስምምዕ ኣብ ማሕበራዊ መራኸብታት ዘፍለጠ ኮይኑ ምስ ቀዳማይ ሚኒስትር ህንዲ ናሬንድራ ሞዲ ድሕሪ ብቴሌፎን ዝገበሮ ዘተ ምዃኑን ህንዲ ሕዚ ካብ ኣሜሪካን ቬንዙዌላን ነዳዲ ክትገዝእ ዘኽእላ ስምምዕ ከም ዝገበረት ሓቢሩ እዩ ሓደ በዓል ስልጣን ኣሜሪካን ሮይተርስ ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ ህንዲ ካብ ሩስያ ነዳዲ ክትገዝእ ብምጽንሓ ኣብ ላዕሊ ኩሉ ካብ ህንዲ ዝኣቱ ዝነበረ ቁሑትን ቢራቱ ዝነበረት 25 ሚታዊ ቀረጽ ትኽልሶ ከም ዘላ ገሊጹ እዚ ከም ዘሎ ኮይኑ ሓይልታት ጸጥታ መንግስቲ ሶርያ ናብ ኩርዳውያን ዝቆጻጸርዎ ቦታታት ይኣቱ ምህላዎም ጸብጻባት ኣመላኺቶም ሓይልታት ጸጥታ መንግስቲ ሶርያ ብመሰረት ኣብ ቀረባ ግዜ ዝተገበረ ስምምዕ ናብ ኩርዳውያን ሓይልታት ዝቆጻጸርዎን ከተማታት ከኣቱ ጀሚሮም ከም ዘለው ጸብጻብ መደብር ቴሌቪዥን አልጀዚራ ይሕብር فتواتنا كبراتن بيتسب كل ميديا نساعة زحزنا محابريتاتات نتوم كتكتاتلوم زتنحكم يمثلوا نيرام نسانا مكتتالكم بممسقان أبزغط المخالوت حابريتاتات كسام الراخب نمدلواتنا لايك شير نميديانا سابسكرايب بمقبار بيتسب كل ميديا خونم